وينن هو برنامج سفر ومغامرات حول العالم للتعرف على الانتشار اللبناني وعلى ثقافة وحضارة البلاد يلي وصل لها. محسوبكن القرقاوي رح يبرمكن العالم على طريقته الخاصة لحتى سوا نتعرف على اللبناني يلي بطل لبناني بس بعده لبناني، لأنه اللبناني اللبناني ما ممكن ينسى أصله وأهله وبلده وجماله ويقبرني. إذا سوا ورياضيا رح نجول العالم وبشكل مغامرات رح نتعرف على المهاجر اللبناني وعلى طبيعة الأرض يلي وصل لها. ولاد مين؟ كيف هني؟ وين صاروا؟ شمن يعملوا؟ وين طاروا؟ قرقاوي البطل الله يرد عنه رح يغطسكن بالمحيط مع الحيتان وكلاب البحر الشرسي، رح يطيركن بالسما بالأفق فوق الجبال البيضاء لحتى نتذكر سوا معكن ليش هربتوا؟ شو يلي فزعكن؟ يلعن الشيطان وساعته. وينن هو للبحث عن اللبناني يلي كيف ما تزتوا بجوائف، يعني عن اللبناني يلي مطرح ما وصل زبط حاله ومكن حاله مزبوط. وإذا أنت واحد منهم، ياي نحن شو منحبك، نحن أصلك، نحن أهلك، منحبك.